ماما. نعم. لقيت سكراتي وشفتن. وين شفتيهم؟ بالبيت. بالبيت؟ ليش اجوا لعندك؟ ايه. كيف اجوا لعندك؟ بدك تشوفيهم؟ اطلعوا يا سكراتي. هدول سكراتك؟ ايه. تحبيهم؟ ايه. شايفين يا سكرات روز؟ هذا بيبي. كم حبة سكر عندك؟ كتير، ما بينعدوا صح؟ صح، 5000 زي ما شاء الله. إن شاء الله يصيروا مليون سكرة. إن شاء الله بنجيب أكبر كيس سكر بالعالم. أنيق وفقريطة. شوف. والله ما بعرف. المهم حدا لقيت سكراتي. يا سكرات شوفوا، يا سكرات شوفوا البيبي اسمها سما. سما بحب اسمها. هدول سكراتك المتابعين. ايه سما، سما اللي هاي الكيس واللي جوا هاي. يا عين على سكراتك. هاي يا سكراتنا. ناحم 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 ناحم. يا سكرات روز، انتو بتحبوها لروز مثل ما هي بتحبكن؟ أيوة. اللي بحب روز يشترك بالقناة ويحط like. ليش من 88% ما في أحد بيشاهدنا؟ لا يعني هن عم بيشاهدوا بس 82% مو مشتركين بالقناة. ليه؟ ليش؟ لازم تشتركوا. صحيح هذا الحكي قبل ما روز تزعل منكن. سكر يا سكر هادنا أكل أكل.